الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. حياكم الله أيها الأحبة الكرام، وما زلنا مع دورة التجويد برواية ورش عن نافع، وهذا هو الحكم الرابع من أحكام النون الساكنة والتنوين، وهو حكم الإخفاء. الإخفاء لغة بمعنى الستر، واصطلاحا هو نطق الحرف بصفة بين الإظهار والإدغام عار عن التجديد مع بقاء الغنة في الحرف الأول. وتخفى النون الساكنة أو التنوين إذا أتى بعدهما حرف من حروف الهجاء المتبقية، وهي 15 حرفا مجموعة في أوائل هذا البيت. طيب، الحروف المتبقية يعني إيه؟ مضى معنا وقلنا أن حروف الإظهار مجموعة في كلمة يرملون 6 حروف. أول حاجة حروف الإظهار مجموعة في البيت همز فهاء ثم عين حاء مهملتان ثم غين خاء، أو الجملة التي ذكرتها لكم من قبل: إن غاب عني حبيبي همني خبر، أول حرف من كل كلمة. ثم بعد ذلك كان الحكم الثاني وهو حكم الإدغام. الإدغام بغنة ومن غير غنة مجموع في كلمة يرملون، الحروف التي تأتي بعد النون الساكنة أو التنوين 6 حروف كذلك. ثم الحكم الثالث كان الإقلاب، وهو حرف واحد فقط، حرف الباء. بقية الحروف الهجائية المعروفة هي حروف الإخفاء، وهي المجموعة في أوائل هذا البيت الذي من تحفة الأطفال: صف ذا ثنى كم جاد شخص قاد سما، ضم طيبا زد فيه تقا ضع ظالما. يعني أول حرف من كل كلمة حرف الصاد والذال والثاء والكاف والجيم، هكذا. ويكون الإخفاء في كلمة أو كلمتين، وبالمثال يتضح المقال. هذه الأمثلة: كلمة الإنسان، نلاحظ هنا نون ساكن وأتى بعدها حرف سين، والسين من حروف الإخفاء المجموعة في أوائل كلمة البيت: صف ذا ثنى كم جاد شخص قد سما، يبقى كلمة إيه؟ سما. ضم طيبا زد في تقا ضع ظالم، يبقى السين من حروف الإخفاء. يبقى نقرأ هكذا: الإنسان الإنسان، هكذا. وكذلك هذه الكلمة والأنثى كذلك. لاحظ هنا حرف الثاء جاء بعد النون الساكنة، والثاء من حروف الإخفاء المجموعة في أوائل كلمة البيت: صف ذا ثنى كم جاد شخص قد سما، ضم طيبا زد في تقا ضع ظالم، في كلمة ثن حرف الثاء فيها. وكذلك هذه الكلمة من شر أو من شر الوسواس، نلاحظ هنا شين من حروف الإخفاء المجموعة في أوائل كلمة البيت: صف ذا سنة كم جاد شخص، أي حرف الشين هنا عندنا. يبقى الشين جاءت بعد النون الساكنة، فهذا حكم إخفاء، يبقى من شر. كذلك في هذه الكلمة عن صلاتهم، نلاحظ هنا أن الصاد من حروف الإخفاء وجاء بعد النون الساكن. الصاد مجموعة هنا في هذه الكلمة كلمة الصف في أوائل كلمة البيت. لازم نحفظ البيت ده، مهم جدا جدا إن شاء الله. يبقى عن صلاتهم مع طبعا تغليظ اللام، هذا حكم سيأتي معنا فيما بعد إن شاء الله. يبقى الصاد جاءت بعد النون الساكنة. لكن نلاحظ هنا شيء أيها الأحبة: هل غنة النون هنا تكون غنة مرققة أم غنة مفخمة؟ الغنة تتبع ما بعدها من حيث التفخيم والتركيك. يعني غنة الإخفاء لو هيجي بعدها حرف استفال زي النون، زي حرف السين مثلا أو حرف الثاء أو الشين، هنا الغنة تكون مرققة: الإنسان الأنثى من شر. طيب، هنا حرف مفخم من حروف الاستعلاء جاء بعد النون الساكنة، فغنة الإخفاء هنا تكون غنة مفخمة تتبع الحرف الذي يأتي بعده. يعني عنصا عنصا عنصا، هكذا. كذلك في هذه الكلمة شيء قدير، هذا تنوين بالكسر وأتى بعده حرف القاف، والقاف من حروف الإخفاء وفي نفس الوقت هو من حروف الاستعلاء، فغنة الإخفاء هنا تكون غنة مفخمة تتبع الحرف الذي أتى بعد حرف القاف. يبقى شيء قدير شيء قدير، هكذا. وطبعا في حكم تاني هنا سيأتي معنا فيما بعد، وهو حكم مد اللين المهموز كما سيأتي إن شاء الله فيما بعد.
كذلك الإخفاء في هذه الكلمة من تفاوت. حرف التاء جاء بعد النون الساكنة، ولكن الغنة هنا تكون مرققة أو مفخمة. التاء من الاستفال أم من الاستعلاء؟ من الحروف الاستفال، يبقى الغنة تكون مرققة. من تفاوت، من تفاوت، هكذا. كذلك في هذه الكلمة. وكأسا تنون بالفتح بعده حرف دال من حروف الإخفاء، يبقى وكأسا دهاقا. كذلك الغنة هنا تكون مرققة لأن حرف الدال من حروف الاستفال. كذلك في هذه الكلمة المنذرين، حرف الذال من حروف الاستفال وهو من حروف الإخفاء، فالغنة هنا تكون مرققة في حرف النون. المنذرين. وننتبه لمخرج الذال من طرف اللسان مع أطراف الثنايا العليا. وهذه شجرة توضيحية لأحكام النون الساكنة والتنوين التي مضت معنا. فنجد هنا أن أول حكم مضى معنا من أحكام النون الساكنة والتنوين وهو حكم الإظهار. حروفه 6: همز فهاء ثم عين حاء مهملتين ثم غين خاء. أو نحفظ الجملة إن غاب عني حبيبي همني خبره، أول حرف من كل كلمة. أو الجملة الأخرى أخي هاك علما غير خاسر. الحكم الثاني وهو كان حكم الإدغام، وحروف الإدغام مجموعة في كلمة يرملون. وقلت أن الإدغام ينقسم إلى قسمين: إدغام بغنة وإدغام من غير غنة. بغنة في حروف كلمة ينمو إذا جاءت بعد النون الساكنة أو التنوين. حروف كلمة إيه؟ ينمو. طيب، يتبقى معنا حرف اللام والراء وهي إدغام إيه؟ من غير غنة كما مضى معنا في الأمثلة. الحكم الثالث هو حكم الإقلاب، فقلنا أن الإقلاب له حرف واحد فقط، والثالث الإقلاب عند الباء ميما بغنة مع الإخفاء. الحكم الرابع والأخير من أحكام النون الساكنة والتنوين وهو حكم الإخفاء، وهو باقي الحروف الهجائية بعد حروف الإظهار والإدغام وحرف الإقلاب. أو ممكن نحفظ البيت: صف ذا ثنا كم جاد شخص قد سما دم طيبا زد في تقا ضع ظالما. أول حرف من كل كلمة كما بينت في هذا الدرس. وبذلك نكون أيها الأحبة انتهينا من أحكام النون الساكنة والتنوين، وإن شاء الله الدرس القادم هو أحكام الميم الساكن. السؤال الآن: اذكر الإخفاء لغة واصطلاحا مع ذكر مثال وما هي حروف الإخفاء. نكتب البيت، لأن أنت لما بتكتب بإيديك بتحفظ إن شاء الله ولا تنسى مرة أخرى بفضل الله تبارك وتعالى. تابعوا دروس التجويد ورات ورش إن شاء الله كل يوم في نفس الموعد إن شاء الله تبارك وتعالى، والحمد لله رب العالمين.